فيديو الفجر تقريبا ولكنه مهم. ابوه فين يا اسطى؟ ابو الواد فين؟ ابو الواد فين؟ ايه ده اللي عندك ده؟ ازاي يعني؟ امال هو عايز ابوه ازاي؟ ايه انت بتقوله ايه؟ امال هو عايز ابوه ازاي يعني؟ انا عايز ابوها. ايوه انا عايز ابوه ازاي يعني؟ مين هو ده؟ ابوه ايه انت لك يعني ده ابنك أيوة. ودي جوزك؟ أيوة. فين البطاقه ولا فين الحاجه تثبت اللي هو جوزك؟ ايه اقف في جنب بس كده. انزل. لا مش نازل مش نازل. ده ابن مين؟ مين اللي ده ابن مين ده؟ ده ابن مين؟ استنى انزلك اخر الكوبري. ده ابن مين؟ انت راكب عربيتي. ما انا عارف هو بيقول لي فين بابا؟ فين بابا؟ بابا فين؟ انا بقول له بابا فين؟ عايز اتفسح يا بابا. انت يا ابني انت يا ابني باباك فين؟ بابا انا عاوز اتفسح يا بابا. باباك فين؟ ثواني بس يا باشا ثواني بس يا باشا. هنا انت اللي في وشك. بابا فين؟ ايه؟ مين ده؟ مين ده؟ ما تعرفوش؟ معرفوش. بابا فين؟ انت يالا بابا فين؟ انت انا باباك فين؟ انت اخويا. باباك فين؟ قسما بالله الواد ما ابنك. قسما بالله الواد ما ابنك. اعملوا حاجه الواد مش ابنه. اعملوا يا عم وربنا ما ابنه. يا عم والله ما ابنه. ايه؟ كورته اهي. كورته ايه؟ شنطته اللي ورا. كورته ايه؟ ساكت انت اسكت. اسمك ايه يا حبيبي؟ ابني اسمك بيطلع ايه؟ 13 سنه. اسمك ايه؟ اسمك ايه يا حبيبي؟ اسمك ايه؟ زينات. زينات. هو برضه الفيديو ده لقيته منتشر جدا، اللي نزله شخص اسمه محمد اسماعيل. هو بيقول لحد دلوقتي ان هو راح فعلا عمل محضر. الكلام ده ممكن من ساعتين، يعني انت بتتكلم ان الكلام لسه من ساعتين ملحقش، فهيبان ان شاء الله في خلال الساعات اللي جايه دي هل فعلا يعني ده مش والده، هل فعلا هو ابوه، هل في خلافات مثلا اسريه، في حاجه لغز في الموضوع. كل ده هيبان من وزاره الداخليه. عملت ليه الفيديو ده؟ علشان لقيت ناس كتير عماله تبعت لي في الفيديو يقولوا لي يا فارس اعرف لنا ايه الموضوع ده. يا جماعه والله الموضوع كله بيكون في ايد وزاره الداخليه. وزاره الداخليه باذن الله كالعاده زي ما احنا بنشوف ان هي ما بتسيبش يعني اي حاجه، اي فيديو انت تتخيل ان هو بينزل وزاره الداخليه ما بتسيبوش، بتروح تفهم الموضوع وتشوف ايه القصه، ولو فعلا في حاجه وزاره الداخليه هتاخد كل اجراءاتها. فاطمنوا، وزاره الداخليه ان شاء الله يعني خلال ساعتها هتطمنا، هتعرفنا الموضوع ايه. ان شاء الله ان شاء الله يطلع ان الولد ده تبعهم، ما يطلعش ان هو متاخد من حد. فباذن الله خير ان شاء الله الحقيقه تبان. اول حاجه بس ندعي ان الموضوع يعني يبان حقيقته، وانا واثق في ربنا سبحانه وتعالى، ثم ان وزاره الداخليه فعلا هتطلع تطمنا في خلال الساعات اللي جايه.